السلام عليكم البنات، ما تنسونيش في ال j'aime، partager في la chaîne، دار داركم، قناة قناتكم. شجعت اختكم. اليوم راح نجيب لكم الحوايج تاع الحف. عندي ال pagne شريته ب50,000 الواحد. عندي زوج les pagnes بشريتهم ب50,000 الواحد. ما يجاش رقيق، ما يجاش خشين ولا كيفاه جا. ولا عندي جوج المترات عبد الرؤوف شريتهم ب10,000 الوحدة. عندي فيه 40,000. وزيد عندي التمخاد جات تسخف، جات تهبل. شريتها ب50,000 الوحدة. عندي زوج المترات تما ب100,000. جات روعة روعة روعة، كيفاه جات تسخف تهبل. وعندي فيه زوج المترات، ونروح نجيب المقص نتاعي نحي المتره وحدها، المتره وحدها باه نحيط جوج لحافات فيه. voilà نجيب المقص نتاعي ونبدا بسم الله ونقص على المترات نتاعي. شفتم حتى كيفاه جات تتسخف، والديكور نتاع جي يهبل. ولا عندي المترة وحدها، المترة وحدها ودروك نروح نطبقها. باه وحدها كي تحب تروح تشري دير الحاف، ناخذ زوج لحافات وتبع الفيديو هذا وتعرف واش تشري واش تخلي. ونجيب عبد الرؤوف نتاعي ثاني، عندي فيه 4 المترات، نحي زوج وحدهم زوج وحدهم، نروح نزيد نقصهم. Voilà، راهي خلصت الفيديو. وانا راهي خلصت، درت الحوايج نتاعي. ما تنسانيش في ال j'aime، partager في la chaîne، دار داركم قناتكم. والخيط هذا اللي شريت باه نغرز على اللحاف نتاعي، نشوف الا صحيح الا ماشي صحيح ما نشريه. والخيط راني نجيب انا الصحيح. ما تنسانيش في ال j'aime، partager في la chaîne، دار داركم قناتكم. شجعت اختكم، الى اللقاء.